حبايبي الحلوين، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا بعمل الجلاش اللي بالجبنه، بصراحه بعمله حلو جدا، طعمه حلو وخفيف كده. حتى في ايام غير رمضان انا ساعات بعمله كده جنب بطاطس محمره نتعشى بيه. طعمه وشكله حلو جدا، طريقه التسويه بتاعته سهله. بص، واخد معاكم لون تحفه، الحشوه من جوه بصراحه تجنن، مستوي حلو جدا. لو اول مره تشوفيني، انا اسمي شيماء. لايك وشير للفيديو، ويلا بينا على طول اقول لك انا بعمله ازاي. اول حاجه انا اخترت الصاجه ديت، او ممكن تختاري اي صينيه كبيره عندك. انا ما كنتش عايزاه يبقى سميك قوي، هستخدم لفه جلاش واحده. وعايزه اقول لكم ان اللفه دي عملت لي 15 قطعه كبار. هستخدم هنا بس نص كوبايه من السمنه للصينيه كلها. هدهن الاول الصاجه او الصينيه بتاعتي كويس، وبعدين هبتدي احط ورق الجلاش. انا مش هحط ورقه ورقه، انا بحط ورقتين ورقتين كده من ورق الجلاش، وبدهن من كل طبقه والتانيه مسحه كده من السمنه. ما بحطش بين كل ورقه بس عشان ما يبقاش كميه السمنه كبيره. وعايزه اقول لكم دي نص كوبايه السمنه دي كمان بيتبقى منها، يعني لما بخلص بظبط كده الحواف بتاعه الصاجه بتاعتي عشان هي اكبر من الورق، وبحط واحده من الناحيه دي الاول وواحده من الناحيه التانيه. المهم بظبطها عشان تبقى كلها سمك واحد. تقريبا بحط نص لفه الجلاش او اكتر من نصها بورقه او اتنين، وبين كل طبقه والتانيه بنمسح المسحه اللي انتوا شايفينها دي. هنا بقى خلاص هبتدي احضر الحشوه بتاعتي. طبعا اي نوع جبنه تفضليه، ممكن جبنه علبه بس مع شويه حبه البركه بتبقى تحفه. انا اخترت هنا جبنه اسطنبولي، ملحها كان خفيف، ما كانتش حادقه قوي. حطيت عليها شويه فلفل رومي وفلفل حامي اللي كانوا عندي. وهنا طبعا اللانشون ده اختياري، انا ساعات بحطها بالبسطرمه بس احنا عايزينها اقتصاديه اكتر. كان عندي لانشون بالفراخ كده، انا اللي كنت عاملاه، فقطعت منه شويه صغيرين كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهبتدي بقى اخلط الخليط ده كله مع بعضه. انا لما ببقى مستعجله وعايزه اعملها بحشوه موفره اكتر، بحط بس علبه جبنه مع شويه خضره كده وشويه فلفل اللي عندي، ولو عندي فلفل الوان بيبقى تحفه وبتبقى تجنن يعني. انا بس هنا ضفت لها شويه اللانشون. مش قادره اقول لكم طعم الشبت كمان والبقدونس في الحشوه بيحسن طعمها جدا، يعني ما تستغنيش عن عودين الشبت والبقدونس في قلب الحشوه بتاعتك. ولو عندك حبه البركه حطي. انا بصيت بصراحه ولقيتها خلصانه، بس انا بحبها جدا جدا في الحشوه. خلصي بقى كده وبصي الحشوه يعني مليانه. علبه الجبنه الربع دي بتبقى ظبطالي بصراحه الصينيه جدا. وبعدين ببتدي بقى انزل بورق الجلاش برده، وبنفس الطريقه بين كل واحده والتانيه مسحه السمنه بتاعتنا. هظبطها برده كده من كل جهه عشان تبقى زي بعضها. اخر ورقه بس بحطها في نص الصوجه او في نص الصينيه، وببتدي اقفل عليها من الجوانب. برفع كده بقى الحروف زي ما انت شايفه كده باي حاجه. انا معرفتش ارفعها بالاسباتولا، وببتدي انزل بالورقه الصينيه كويس قوي. وبس كده، وببتدي اعمل لها بقى الصوص اللي هنشربها بيه. انا بحضر معايا كوبايه بس من اللبن على الصاجه دي كلها. هنقطعها بس الاول كده لقطع كبيره او قطع صغيره زي ما تحبي. انا هنا قطعتها قطع مش صغيره، يعني قطعتها قطع وسط كده. عملت معايا 15 قطعه. عايزه اقول لكم يعني كفتنا وكانت طعمها حلو جدا. هنقطعها طبعا قبل ما نسقيها عشان البيض واللبن يوصلوا في كل حته. واقطع الناحيه التانية على 2. طعمها حلو قوي. هبتدي بقى اعمل الصوص اللي انا بعمله. بعمل كوبايه من اللبن وبنزل عليهم ببضايه، وبعدين بحط عليهم رشه من الفلفل الاسود. اهي كوبايه من اللبن وعليها بضايه ورشه من الفلفل الاسود، وهنقلبهم كويس جدا. هنرب البيض كويس قوي في قلب اللبن، وبعدين هسقيها بيه. انا سقيتها وسبتها جنبي كمان شويه كده 10 دقايق قبل ما ولعت الفرن والفرن ساخن، يعني ما حطهاش كمان في الفرن على طول. عندك بقى شويه سمسم كده زيني بيهم الوش. عايزه تعمليها بوش بيتزا، انا عملتها معاكم قبل كده. هتحطي من فوق الوش بقى شويه فلفل الوان او جبنه، بس انا حبيت احط لكم بس شويه سمسم عشان تبقى الوصفه اقتصاديه اكتر وشكلها حلو وجميل. وتدخليها الفرن كده. قعدت معايا بالظبط من 20 ل 25 دقيقه، وكانت استوت واخدت اللون بتاعها وبقت خطيره. بصوا بقى شكلها بعد ما طلعت بقى شكلها حلو ازاي. شكلها حلو ولونها حلو قوي، وتسويتها بصراحه من تحت كمان واخده لون حلو قوي، مش محروقه. افتحي بس انت على الفرن كده اول ربع ساعه عشان ما تحرقش منك. شايفين بقى عامله ازاي، والحشوه من جوه طعمها والله كانت تحفه بجد. هستناكم تجربوا الوصفه وان شاء الله هتعجبكم، واستنى رايكم في التعليقات. بس لو لسه بتشوفيني لحد دلوقتي ما تنسيش بقى لايك وشير للفيديو واشتراك في القناه وتفعيل جرس التنبيه عشان يوصلك مني اشعار بكل جديد. وما تنسوش بقى تصلوا على النبي في الكومنتات. وباي باي.